فقرة صحة مستمعينا الأفاضل غادي نتحدثوا على الشخير اللي هو من الحالات الشائعة، صوت مزعج طبعا عند التنفس ملي كنكونوا ناعسين، كيصدر صوت مرتفع اللي كيخلي الناس المحيطين بنا انهم يتاثروا من النعاس ديالهم ويزعجهم. طبعا كتعرض الانسان اللي كيشخر للاحراج. غادي نتعرفوا مع الدكتور رشيد بن عمي اخصائي في الطب العام بمدينة سلا على اسباب الشخير والحلول الممكنة. دكتور صباح الخير. صباح الخير، بارك الله فيك. اش اخبارك دكتور؟ لاباس عليك؟ الله يجازيك. عيد مبارك سعيد بالصحة والعافية علينا وعليك وعلى جميع الأمة الإسلامية. بارك الله فيك. دكتور، قبل ما نتعرفوا معك على أهم خطوات العلاج من الشخير نبداو بتحديد الأسباب وراء الإصابة به دكتور. نعم. بالنسبة للمستمعين الكرام أهلا وسهلا، وكنبارك لكم هذه الأيام المباركة عند الله في أيام الحرام، وكنتمناو تدخل علينا بالخير والتيسير إن شاء الله، ويكون واحد الموسم دراسي مثمر بالنسبه لجميع الاطفال وجميع الشباب واللي يبغوا يزيدوا شويه في العلم يا رب، ويعطينا الله موسم فلاحي كذلك في الخيرات باذن الله يا رب. امين. في هذه الايام المباركه. وحنا كما عودناكم غنعطيكم نصائح، لان هذه الظاهره هذه ديال الشخير كاين اللي ما تعطيهاش اهميه، ولكن احيانا في بعض المجتمعات توصل الانسان الى الطلاق. تبين الشخصين اللي تيكونوا يعني كيتجعل الاخر لحظه ما كيبقاش الانسان يقدر يستحمل الشخير الاخر وما تيخممش انه يعالجه، ولا انه يعالجه وما قدرش يعالجه، من بعد يكون الانفصال. نعم. او الابتعاد عن الشخص. وهذا تيكون اغلبيه عند الناس الكبار في السن، وما خصناش نخليو الناس الكبار في السن لان جاتهم واحد العاهه ونخليهم بوحدهم نتركوهم بدون علاج او بدون اهتمام بهم. نعم. نظرا لاهميه الموضوع غادي نعرفوا بعد الشخير شنو هو صوت كيخرج من الانسان اثناء النوم. الانسان تيكون ناعس ما تيشعرش وتيخرج منه واحد الصوت من الحلق ديالو اثناء النوم ديالو. وكيفاش يكون هذا الصوت هذا؟ كيجي من عبر ان الانسان في الاستنشاق ديال الهواء، ملي كيجبد الهواء وكيدخلها للصدر ديالو كيحدث هذا الصوت. فين كيكون هذا الصوت؟ كيكون عندنا في الانف وتيكون في الحنجره وفي الحلق. اذا هذه المسالك الهوائيه اللي كيدوز منها الهواء اشنو كيوقع لها؟ باش كيوقع هكا؟ هو ماذا يقع فيها لحتى تجينا الشخير. ثم النقطة الثانية تكلمنا على السن. مع حد الإنسان كيزيد في السن مع حد الظاهرة ديال الشخير كتزاد عند الإنسان، ولكن مؤخرا رانا كنشوفوها حتى عند الشباب وعند الأطفال نظرا بعض العوامل اللي كتكون مختلفة عند الأشخاص. الشخير كاين فيه جوج أنواع. كاين النوع اللي هو عادي وكيتراوح الصوت ديالو ما بين 45 حتى 60 ديسيبل، يعني صوت بحال الانسان كي تيهضر، كلام الانسان تيتكلم معاه كتسمع نفس المستوى ديال العلو ديال الصوت ديالو بحال هكاك. كاين مستوى اخر وهو ملي كيوصل 95 ديسيبل، هذا شخير تيكون مزعج. يعني نمثلوا لكم بحال الانسان اللي غادي يوقف وغادي ينوض واحد الشاحنه، الوقت اللي كتنوض الشاحنه وكتسمع داك الصوت ديالها بحال كيكون الشخير ديال الانسان او دراجه ناريه كتكون تتمرح داك او كتكون كتنوضها. يعني هذاك الصوت تيكون مزعج تماما، مما يسبب قلق بالنسبه للناس اللي اما كيقسموا معاه نفس الغرفه او نفس البيت. وكنلاحظوها كذلك في المخيمات الصيفيه، لان الناس كيخيموا في خيام. نعم. وتيكونوا مجاورين لبعضهم، تيكون واحد تيشخر ما تيقدرش واحد 20 ولا 30 خيمه ما تينعسوش وما عندهمش كيفاش يعرفوا شكون هذا الشخص ولا يهضروا معاه. وما كاينش حتى ذاك التنظيم الاجتماعي الطبي ديال الملاحظ، وكيكون عندنا شي مؤسسات تكون تابعه ليه باش يكون عندنا واحد الارشاد، باش هذاك الشخص اللي يجهز كاع دوك الناس يكون عنده ارشاد يقدر يكون يتعالج طبيا او تاخذ اشياء اخرى من يعني في هذا الصدد. بالنسبه للاسباب، شنو هي الاسباب؟ هو الانسان كيشخر، شنو كيوقع ليه باش كيبقى يشخر؟ منين الانسان كينعس يعني عندنا ردة فعل الجسد، المسالك الهوائيه كيوقع لها واحد الارتخاء. ضروري خصها ترخى باش يجوز فيها الهواء بسهوله، ما يمكنش تبقى متقلصه. يعني الحلق والانف والحنجره واللسان. اللسان الى ترخى بزاف كيطيح داخل الحلق مما يؤدي الى انسداد بعض المرات ديال المسالك الهوائيه، وكيقدر الانسان ديك الساعه كيجيه ما يسمى لي بوز دابني، يعني الانسان تحبس ليه النفس مره ومن بعد تيرجع عاوتاني يستنشق الهواء بواحد الطريقه بصعوبه وكتسمع واحد الصوت مزعج كثير، ومن بعد تينعس عادي. كتكون هذه خلال الليل بعض الفترات كثيره، وهذه مرضيه وهذه خصها حاله علاجيه. اما الحالات الغير علاجيه اللي الغير مرضيه بحال زياده في الوزن،
قد ما زاد الانسان في الوزن حتى هو كيعطي هذا المشكل. نعم، قد ما كان سمين قد ما كان زياده في الوزن. كنعرفوا بان الحلق ديالو الشحوم تتراكم في الحنجر على الرقبه وعلى الجانبين ديال الوجه الانسان، مما يؤدي الى بعض الضغط. نعم. ضغط في المسالك الهوائيه، وكيكون عنده واحد الارتخاء ديال العضلات اكثر من الارتخاء ديال الناس العاديين، مما يؤدي الى دبدبه هذه العضلات. يعني اش نقول لك، بحال العضلات تيترخاو وملي كيبقى يدوز الهواء كيبقى يفيبريو، باش يفهموا الناس هذا المصطلح. كيبقى يفيبريو كيعطيو داك الصوت، يعني بحال دوزتي الهواء في واحد الآلة موسيقيه وكيبقى يفيبريو كتسمع الصوت تيخرج من الاخر. هذا هو عند الانسان اللي تيكون زياده في الوزن. كيقدر يجي المراه اثناء الحمل ومن بعد ما تيبقاش، نظرا لبعض التغييرات كتكون عند المراه اثناء الحمل، وكيكون عند اما اطفال واما ناس بالغين اللي كيكون عندهم بوليبوز نازال، يعني كيكون عنده الانف ديالو مسدود بواحد النتوءات ديال اللحم، تيكون عنده بحال تلالات تيكونوا داخل الانف، وهما تيتسموا لي بوليبوز، ماشي تلالات، هما زياده اللحم خارجه وكتخنق ليه المسالك الهوائيه ديال الانف، مما يؤدي به لاستنشاق الهواء من الفم ديالو عبر الفم، وفي الفم ديالو كيوقع عليه انه كيشحف الى اخره. العضلات كترخى وكيبقى يعطي ذاك الصوت. وهذا كنلاحظوا عند الاطفال وعند اللي كيكون مصاب بهذا المرض، يعني حتى خلال اليقظه ديالو كيبقى يشخر شويه، ولكن في خلال النوم كتزاد ليه اكثر فأتضاعف. نعم. فتكون كذلك عند الناس اللي كيشكيو من واحد زياده في الحجم ديال اللوزتين، الحلقم. يكونوا كبار كيسدوا لي الهواء ديالو ملي كيبقى يتنفس. نعم، كيصعبوا ليه يتنفس، ملي كيبقى يدوز الهواء كيبقى يفيبريو ويتقاسوا بعضياتهم كيعطيو هذا الصوت. كتكون كذلك عند الناس اللي كيشكيو من الالتهابات الانف والمسالك الهوائيه. كتكون اما الانسان اصيب بالزكام رواح كما كنقولوا، ولا عنده حساسيه مستمره، وهذه الحساسيه كتعطينا الالتهابات، وهنا كيكون علاج طبي باش كيحيدها. كاين ناس اخرين اللي هما تيتعاطاو الكحول او التدخين. كنعرفوا الكحول ملي كيمر عبر الفم وكيدوز يعني وراء اللسان الاخيري كيأثر على العضلات وكيعطينا واحد الارتخاء، كيعطي التهابات وغادي يبقى يعطينا الشخير. بالنسبه للتدخين كذلك، كاع الاماكن اللي كيمر منها الدخان كيعطي هذه الالتهابات وغادي يعطينا الشخير عند الانسان. تقول لك انا كي باقي صغير وكنشخر، ان غير يقلع عن التدخين ما يبقاش يشخر. كاين الناس اللي كيتعاطاو الادويه اللي هي مهدئه او منومه، اللي كتعطينا واحد ارتخاء ديال العضلات اللي هي ديال الهواء ديال المسالك الهوائيه، وكتعطينا هذا المشكل ديال الشخير. نعم. واش هذا الشخير كيأثر على الجسد ديال الانسان اللي هو كيشخر ام لا؟ قلنا كاين نوع واحد اللي هو سو سون لي بوز ريسبيراتوار، الانسان تيكون عنده واحد مشكل عضوي وكيبقى يحبس ليه التنفس ومن بعد كيتنفس، يحبس ليه التنفس خلال النوم، هذا هو الوحيد اللي كيتاثر. اما كاين اللي كيقطع النفس كاريمون دكتور، ما كيبقاش هذاك هو لي بوز ريسبيراتوار كيحبسها، ولكن ملي كيبغي يقلع كيدير بحال بغيتي تموت شاحنه. نعم تماما، يعني بحال كيعاود يسترجع دوك الانفاس ديالو. نعم، باش يرجع الانفاس ديالو لانه غادي يتخنق. ومن بعد عاوتاني تيجلس واحد 10 دقائق و5 دقائق ويعيدوا الكره ويبقى هكاك اللي كان. هذه حاله مرضيه دكتور هذه حاله مرضيه. نعم. وكتكون هي المسببه ديال الارق الانسان، يعني ما كينعش مزيان وراه تيقول لك الناس، ولكن ملي كتجي دير لي واحد البحث على النوم ديالو ما كيوصلش النوم العميق، مما يؤدي لهذا الشخص هذا في الصباح تيكون عيان وتيضرو راسو. فهمتي؟ وكيبقى النهار كله هو بحال فيه النعاس. نعم تمام. وهذا يعني لا بوز ريسبيراتوار ملي كيتخنق عليه النفس ديالو يؤدي به الى الاستيقاظ، تيستيقظ بعض المرات. وكثره الاستيقاظ تؤدي به الى الذهاب الى المرحاض، بحال الدماغ ديالو تيقول انت خصني باش تمشي للمرحاض، تبقى يمشي للمرحاض وما فيه لا سكر لا حتى شي حاجه، لا بروستات لا والو. ولكن هذا المرض هو اللي كيدير ليه هكا. وكاين العلاج ديالو دكتور؟ العلاج ديالو سهل. هذا الانسان كيكون اغلبيه عند الناس مسنين كنديروا ليه لو ماسك دو بريسيون بوزيتيف، يعني كيدير واحد القناع اللي فيه الهواء وكنركبوا ليه لاباري اللي كينعس كنركبوه عليه وكيبقى يتنفس بها وتينعس عادي حتى الصباح تيحيدها. في الاول الايام الاولى كتجي شويه مزعجه، ولكن تيولفها كترجع عاديه وكيبقى فيها الراحه ديال النوم احسن وافضل من اخذ الادويه. يعني حاله كتجي غير الناس كبار، ما كتجيش الناس الكبار والناس اللي عندهم بعض الامراض، يعني اما كان مرض سرطاني قبل او الى اخره كيكون في المسالك الهوائيه والحنجره، ولا انسان اللي تيكون سمين وتدفع عليك. ولكن هنا خصوصا الناس اللي كيكون مثلا دكتور كلا ونعس كيحسوا بهاد المسائل هذه.
هذه من بين الوصايا اللي غادي نعطيو للناس كيفاش يمكن لهم يتفاداو الشخير. حتى بعض النصائح اللي خص الناس ياخذوها باش ما يمكنش يشخروا بزاف. عندك هاد الناس هادو كنعطيهم يعني اما نديروا الماسك بريسيون بوزيتيف واما نديروا له عمليه جراحيه وكاريمون كيستافد الانسان مزيان. بالنسبه لتفادي الشخير، نعم، هو الانسان خصو ينظم النوم ديالو. اولا الفراش ديالو ما خصوش يكون قاصح بزاف وما يكونش رطب بزاف، كيكون مقعر اللي كينهز فيه كيغرق في الفراش ديالو. لا، خصو يكون هادي باش كيلقى واحد الراحه ديال العضلات ديالو والحركات ديالو داخل في النوم. المخده ما خصهاش تكون عاليه بزاف، ما تكونش حاضره نهائيا، ويكون القدمين ديالو عاديين متساويين مع الجسد ديالو وكينهز براحه وكل ضمانه ديال عدم الشخير. نعم. بالنسبه لي بوزيسيون ديالو في النعاس ديالو، يعني كيفاش كينعس، الا نعس على ظهره غادي يكون مأكد انه غادي يشخر، لان ملي كنعسوا على الظهر ديالنا اللسان كيهبط داخل الحلق وكيبقى يعطي دوك لي فيبراسيون، يعني ديك التذبذبات ديالو كيبقى يتحرك بزاف مع مرور الهواء وكيسمع الانسان انه كيشخر. اذا كيكون مضطر باش يدور على الجانب الايمن او الجانب الايسر بشريطه ان يضع يده تحت راسه، يعني تما ما تيبقاش يحس، ما تيبقاش يشخر. نعم. يقدر يحط راسو على المخده مباشره على اليمين او اليسار، تدوز واحد المده وكيرجع يشخر. كيقدر يحرك راسو يمينا او اذا كان حط اليد ديالو كتبقى اليد ان الراس يتبع اليد، ما تيبقاش يحرك راسو المنطقه العليا، يعني الجهه العليا ديال الناس. كيفاش الانسان كذلك كيتفادى، وهو ان الانسان ملي كيتعشى ومنين ياكل ما خصوش ياكل الدسم بزاف، ما ياكلش الملوحه بزاف في الليل، وما يشربش الماء بزاف، لان يعني المعده ديالو كتكون متوسطه الى داك الشيء قليل وكيناس براحه. ما هي الرياضات اللي يمكن الانسان يديرها باش يمكن يتفادى انه يتفادى الشخير؟ واخا نعم. الرياضات سهله. الانسان غادي يقابل المرآة ويحل فمه اقدر ما يمكن، ويجيب الانسان ديالو يخرجوا على برا، يعني ديال الثواني يحسب حتى 10 ويردوا 4-5 مرات ثم يحل الفم ديالو. ولكن دكتور شويه الصوت كينقص، كنسمعكش بوضوح. دابا الصوت مزيان ممتاز. نعم. بالنسبه للفم ديالو يحل الفم ديالو يخرج اللسان ديالو ويدير حركه يمينا وشمالا بحال الزغريته، بحال كيما كيزغر الانسان. كيدير واحد هذا تيسمى غونفورسمون دي ميسكل لانغوان، يعني كيقوي دوك العضلات ديالو كتقوى ديال اللسان باش كيمكن اللسان ديالو ما تيبقاش يطيح دغيا اللور. كاين كذلك انه كيخرج اللسان ديالو وكيزير عليه الشوارب ديالو، كيزيرها وكيحاول ما امكن باش يخرج اللسان اكثر فاكثر ويردوا مده ديال 10 ثواني حتى 15 ثانيه 4-5 مرات في اليوم. كذلك كاين الرياضه الاخرى وهي الاهم، ان الانسان خصو يهضر، يعني يجي ويعطي لنفسه واحد 15 دقيقه او 10 دقائق ويتكلم باعلى صوت. وهي احسن شيء هي ان الانسان ملي كيكون تيقرا القران، تلاوه القران يقراها بصوت مرتفع في بيته. يعني اللسان ديالو كيتدرب على الحركه ديالو وكيرجع اللسان ديالو قوي وما كيبقاش يتعرض لهذا المشكل ديال الشخير. نعم دكتور، تبارك الله عليك، شكرا لك على نصائحك القيمه كالعاده كيف ما عودتينا دائما ملف شامل حول مواضيع متعدده. موعدنا كيتجدد بك غدا ان شاء الله الدكتور رشيد بن عمي، اخصائي في الطب العام بمدينه سلا.